طيب بسم الله الرحمن الرحيم. In today's session and in continuation لل previous two sessions اللي حكينا فيهم عن ال internal inductance and the external inductance. هاي السيشن هي عبارة عن the session whereby we are going to find the total inductance للcoaxial cable. بحيث احنا previous two sessions حكينا in details how to derive the internal and the external inductance using two main methods. تمام؟ الميثود الأول اللي أنا بعرف إنه الاندكتنس هي عبارة عن the ratio of the flux linkage على الكرنت I، فأنا بحدد الكرنت I وببدأ بالوصول للفلكس linkage من البيسك لوز من خلال أمبيرز لو to find the magnetic field intensity, and then we find the magnetic flux density B, and then we find the magnetic flux أو the flux psi، ومن البساي بجيب الفلكس linkage اللامدا، وبقسمة اللامدا على الكرنت I بجيب الاندكتنس. فكانت هاي ميثود 1. الميثود الثانية using المagnetic energy اللي stored in the inductor اللي هي half L I square، بحيث انه ال L هي عبارة عن 2 في الأوميجا M على ال I square أو ال WM على ال I square، سوري not أوميجا. هلا just to refresh your mind بدي ارجع لك شوي اذكرك شو عملنا في ال previous two sessions. لاحظ كل هذا الاناليسز كان عباره عن detailed analysis step by step manner وصلنا فيه لبوث الانترنال والاكسترنال inductance. ففي السيشن الاولى اللي لها علاقه بالاندكتنس اوف ذا coaxial cable حكينا فيها in details عن الانترنال inductance هاي اللي هي ال الانترنال في هاي السيشن. اوكي، اذا حكينا عن الانترنال واستخدمنا طريقتين to find the internal inductance. وكان فكره الانترنال inductance انه انا بدي اجيب الاندكتنس within the boundary of the inner conductor، بحيث انه كان عندي الكواكسيال كيبل عباره عن two concentric cylinders. The radius of the internal conductor rho equals to A، والradius للأوتر let's say layer من هذا الكواكسيال كيبل كانت rho equals to B. وكان هدفي to find the inductance within the boundary of the internal conductor الموجود عندي هون. تمام؟ فبدأنا بالميثود 1. تمام، ومن ميثود 1 فيها 4 main steps، هي عبارة عن procedure. تمام that we have to follow. Step number 1 كانت that we need to choose the suitable coordinate system, and we have chosen the cylindrical coordinate system. Why؟ لأنه في عندي cylindrical symmetry، صح ولا لا؟ هذا رقم 1. رقم 2 we have assumed the current تمام في هذا الكوندكتور. ف we have assumed انه الكرنت flows in the internal conductor I out of the paper، وفي اللاير الخارجيه هي عباره عن I into the paper. لو تطلع عليها بهذا الشكل في الاكس واي بلين. however بالاكس واي زد سبيس كان عندي I along the positive AX الا الكرنت اللي بمر بالانترنال كوندكتور، والاي along الماينس الاي زد سوري positive AZ وبوزيتيف ماينس AZ اللي هو في الاكسترنال كوندكتور. تمام، وحددنا نوعا ما الكرنت as a function of الرو. فكان عندي الكرنت بشكل عام within هذا الكوندكتور راح تعتمد على الكرنت دنسيتي. فاوجدنا الكرنت دنسيتي وكنا نضرب بالمساحه باي رو سكوير. انت بدك عندها تحسب الكرنت خلال هالامبيرينس باث. وبينما لو اخذت اي نقطه من رو اكبر من A واصغر من B راح يكون عندي الكرنت المحتوى within the amperience path اللي هو I out of the paper. واذا اخذت اي نقطه على الاوتسكيرتس let's say وهذا الكوندكتور الخارجي راح تكون I ولكن into the paper. فانا بالنسبه لي هذا عباره عن ال I as a piecewise او multiple function الموجود عندي as a function of الرو. والستيب نمبر 3 هون كانت finding المagnetic field intensity H using Ampere's law, and then magnetic flux density B, and then magnetic flux psi, and then the flux linkage. we have applied Ampere's law. تمام، ولكن عند أي نقطة؟ عند نقطة within the boundary of the conductor. هذا بالنسبة لي إن الكوندكتور يعني هذا الكوندكتور أنا أخذته وعملت له enlargement ووديته هون، وبحيث إنه هاي الرو equals to A، وبدأت أعمل analysis تاعي in details within this region. فطبقت Ampere's law
تمام عند arbitrary circle إلها radius rho. تمام، فطبقت السيركوليشن لل HDL هو نفسه اللي عبارة عن surface integral for the curl of H dot ds، وهو نفسه الsurface integral ل J dot ds هو عبارة عن الاين كلوز. فبدأت بالسيركوليشن بالليفت هاند سايد ال H dot dl، وأوجدت من خلالها in step by step manner قيمة ال H، وكانت عند ال H ultimately هي عبارة عن I في رو على 2 باي A square. فلاحظ هي عبارة عن الرو موجود في النومينيتر، بمعنى على انه المagnetic field intensity or strength تتناسب تناسبا طرديا، يعني directly proportional مع الراديوس. كل ما زدت انت بعدت عن السنتر كل ما زاد المagnetic field strength، وهذا كلام منطقي لانه كل ما زاد عدد الستراندز اللي بمر فيها التيار. تمام، هاي نقطة. وكل ما زاد عندي الراديوس. بعدين من الاتش اوجدنا البي المagnetic flux density، صح؟ وجدنا البي، وكانت عبارة عن الريليشن شيب اللي بتربط that relates الاتش مع البي بي equals to mu r mu 0 h، واوجدنا البي. بعدين we have found the flux، بحيث انه هذا الفلكس احنا we have assumed على انه البي بيخترق مساحة معينة، وهي المساحة هاي موجودة كانت عندي، بحيث انه اليونت فيكتور تبعها along ال A phi، فهاي المساحة راح تكون simply اللي عبارة عن دي رو دي از، صح ولا لا؟ لما عملت دوت برودكت اخذت ما داخل both components. وبعد ما اوجدنا الديب ساي او البساي مباشرة اوجدنا الفلكس لينكج، وضربنا بعدد number of turns. number of turns كانت عندي شوي تريكي، فكانت عبارة عن نسبة المساحة المحتوى داخل امبيريانس باث للمساحة الكلية للكوندكتور للانترنال كوندكتور. اوكي، هاي نقطة مهمة. فاوجدنا البساي، ومن معرفتي للديب ساي اوجدت البساي وعملت انتجريشن من 0 ل A، بمعنى من السنتر موجود عندي لا الاكسترنال او للراديوس ليتس سي للانترنال كوندكتور، لا او الاكسترنال سيرفيس لهذا الانترنال كوندكتور. تمام، فاوجدت قيمه الفلكس لينكج، وكانت عباره عن ميو، بحيث انه الميو هي عباره عن ميو ار ميو 0، طبعا ميو ار ميو 0 في الاي في ال على 8 باي. وبعد هيك بعد having found the psi we have assumed the current I، إذا simply I found the internal inductance. دير بالك the internal inductance لفلكس linkage على current I، فاختصرت فضل عندي الفاليو تاعت internal inductance ميو في ال على 8 باي. تمام، طبعا شويه analysis we have found الاندكتنس per unit length، وعملنا شويه simplification بحيث انه اثبتنا انها constant ولا تعتمد على البارامترز تاعت الكوندكتور، فكانت هاف كروس 10 to the power minus 7 في هنري على متر اذا كان عندي relative permeability عباره عن 1. وبعدين طبعا طبقنا الميثود 2 اللي هي using الماجنتوستاتيك انرجي اللي عباره عن WM اللي عباره عن half LI square، ففيها we have found ال L اللي عباره عن 2 في WBM على I square. هنا انا بذكرك على انه WBM بدي اياك ترجع على الماجنتوستاتيك انرجي لكتشر فيها، بحيث انه تتذكر how to refresh your mind in finding this WM. تمام، فطبقنا هاي الايكويشن وعوضنا الدي في وعوضنا البي اللي we have already found بميثود نمبر 1 في first two steps اي بي تقريبا من ستيب نمبر 3، عوضتها هون وعملت لها سكوير وضربتها بالدي في واجريت هذا الانتجريشن، ولكن conclusion انه we have reached to same value of internal inductance على انها ميو على 8 باي، ميو على 8 باي. اذا this is the way that we find that we have found the internal inductance. و I recommend انك ترجع to refresh your mind in details لهاي السيشن، بحيث انه we have derived it in front of you in step by step manner. في السيشن بعدها حكينا عن الاكسترنال اندكتنس للكواكسيال كيبل، وبدل ما اخذنا الانترنال بدي اخذ اكسترنال. شو معنى اكسترنال؟ بمعنى انه انت عم تاخذ نقطه خارج حدود الانترنال كوندكتور، يعني النقطه اكبر من رو equals to A، تمام، اكبر من رو equals to A لحديت البي، تمام، في منطقه somewhere هون let's say. اوكي، فهذا الفكره اللي انا عملتها. ف same type of analysis that we have done في internal inductance we have already done في external inductance. فميثود 1 برضو we have chosen the suitable coordinate system which is the cylindrical. we assume the current اللي راح يكون عندي within the Amperian's path، وكان عندي هذا الكرنت المحتوى داخل Ampere's path مسار أمبير هو ال I، و we have then found we have determined ال H ال B ال psi and the lambda، تمام، in step by step manner as well. تمام، وطبقنا طبقنا امبيرز لو
عند نقطة رو، عند نقطة let's say لامبيرز باث له رو arbitrary radius الموجود عندي هون، وكان محتوي للinternal conductor اللي عم بمر فيه الكرنت I. ممتاز. فin step by step manner also we have found the H magnetic field intensity or strength شدة المجال المغناطيسي, and then we have found the magnetic flux density كثافة الفيض المغناطيسي اللي هو simply by multiplying mu r mu 0 بال H, and then we found البساي البي دوت دي اس والدي اس سيم اللي عملناها بالانترنال اندكتنس عملناها برضه بالاكسترنال اندكتنس. And then finally we have in step D في step number 3 we have found the flux linkage, وحكينا هو عبارة عن الان بالدي بساي والان كانت عندي اللي عبارة عن 1. تمام. ولما عملت انتجريشن هون كان في اختلاف, بدل ما اعمل انتجريشن من 0 لرو in finding a total flux linkage عملت انتجريشن من A ل B, يعني من حدود الانترنال كوندكتور ل الاكسترنال let's say layer او الكوندكتور المحيط بالانترنال كوندكتور. تمام. and then we have found the total flux linkage, the external one to be more specific, the external flux linkage, فكان mu I في L على 2 باي في N البي على A. and then we have found the L the inductance اللي بقسمة الاي اختصر الاي مع الاي فضل عندي ميو في ال على 2 باي في لن البي على الاي في لن البي على الاي, فكانت هاي قيمة الاكسترنال اندكتنس. بعدين اوجدنا الاندكتنس بير يونت لينث فقسمت سمبلي على ال. تمام. فزي ما عملت انا بالانترنال اندكتنس we have used method 2 and deriving the internal inductance using magnetic energy, also the same have been done here. We have derived the magnetic the inductance from the magnetic energy, ونفس الشيء عملنا same analysis and we have reached to the same conclusion. هدفي هلا من هاي السيشن انه to find and to conclude and to come up with an equation whereby we can write the total inductance total. تمام. هون عشان اريحك بدي احاول تكون per unit length, يعني بدي اخذ الفاليو تاعت الاندكتنس تاعت البير يونت لينث, وكانت تسوي لي هون ما يعني اللي عباره عن الانترنال البير يونت لينث بلس الموجود عندي بلس الاكسترنال بير يونت لينث. تمام. هنا بدي just to plug in the value of each inductance that we have derived. فخليني اجي احكي هون اذا التوتال بتساوي لي طبعا داش meaning انه هنري بير متر بمعنى انها بير يونت لينث, وبتساوي لي معي الانترنال بذكرك هي عباره عن بير يونت لينث, هي فبدي اخذها زي ما هي قدامك بحيث انه to make sure that we have not changed anything. ف this is the value of the internal inductance. ولاحظ هاي كوبي وبدي اجيبها هون بيس, فعباره عن ميو على 8 باي, فهاي اجت عندي هون. اوكي. وهاي بدي اقول لك اياها بالازرق to make the matching here. اوكي. perfect. and then we have the الاكسترنال per unit length, وهي بدي اخذها قدامك, ولكن راح اخذ مش الاكسترنال, بدي اخذ الاكسترنال داش اللي هي per unit length اللي هي موجوده عندي هون. لاحظ هاي هي عباره عن الاكسترنال اندكتنس per unit length, عباره عن ميو على 2 باي في لن البي على اي فجبتها هون. ممتاز. لاحظ بس اصغرها بحيث انه يكون تقريبا سيم فونت سايز. ممتاز. لاحظ هلا بدي اكمل اناليسيس. can I find a mutual factor من هون؟ yes of course you can. فبدي اطلع اللي ميو as a mutual factor, بدي اطلع من هون 2 باي as a mutual factor, بدي افتح هذا البراكت وبدي احط فيه ما يلي. بدي اجي هون اجي احكي لك هذا 1 over 4 بضل عندي من هاي الفاليو لما طلعت ميو على 2 باي, وبدي اجي احكي لك هون بلس بدل ميو على 2 باي كلها راح تضل عندي لن البي على اي, فهون لن البي اوفر اي, بحيث انه اي عباره عن الراديوس اوف ذا internal inductance ب الراديوس اوف ذا external conductor رو equals to a radius of the internal conductor ورو equals to b اللي هو الاكسترنال one. ممتاز. هون تقريبا بسكر هون. ممتاز. هلا هون بدنا شوي نعمل mathematical manipulation بحيث انه ادخل اللن واجمعهم مع بعض. هلا بدي اعمل شويه تحايل على اللن بحيث انه انا بعرف ما يلي على انه اللن هي remember هون
remember معي على انه لو كان عندي value for example a اي رقم مثلا، هذا الرقم a بيساوي لي ممكن اجي احكي لك len ال e to the power a. لو عم بحكي لك ليش، يعني شو هذا الحكي من قوانين اللين؟ لان احنا عارفين انه هاي ال a شايفها في اللين تنزل هون صح؟ فهاي الابتة لما تنزل عندي ال a هون، هاي اللي هي كانت the power لهاي المداخل اللين، فبضل عندي هون لن الاي، لان الاي ما هو اصلا عندي البيس اي، فهي عباره عن كامله هي واحد صح، هاي هي واحد. فاذا الجواب عندي فاينل شو راح صفي ايه. وهذا الاشي بدي اعمله هون بدل 1 فورث اللي هو الربع، بدي اجي احكي معي اذا ال لاحظ توتال داش بتساوي معي، لاحظ هي عباره عن ميو على 2 باي. بدي افتح هذا البراكت وبدي اجي احكي ما يلي، هاي بدل ربع اللي هي ربع طبعا 0.25 صح، خلينا نحطها بهذا الشكل، فعبارة عن لن ال e to the power 0.25 زائد لن ال b over ال a صح. وبدي اسكر هذا البراكت صح ولا لا؟ هلا هون بدي انا برضه اعيد اغير في بعض البارامترز. كيف؟ هلا انا بدي اعمله مالي. لاحظ لو انا جيت على هذا الفيجر هون شايفه كاملا، اخذته كوبي ونزلت فيه هون، عندنا من تو بيست. هاي بدي بس اغير في بعض الفاليوز بحيث انه I will be assuming ما يعني على انه الراديوس تبع الانترنال كوندكتور بدي اعطيه سمبل r. اوكي، بدل رو equals to a، هذا هون بدل رو equals to a شو بدي اسوي؟ طلع بدل رو equals to a بدي احكي له هاي رو equals to what؟ to r اللي هو radius of the internal conductor، وبدل الراديوس اوف ذا اكسترنال هذا شيث او اللاير الموجود عندي هون، بدل ما هي بي بدي اعتبرها على انها دي، فاليو قيمه اسمها دي كابيتال، اللي هو distance من السنتر للنقطه الخارجيه، تمام، اللي انا فور اكزامبل حسبت عندها الاكسترنال اندكتنس. اذا الار اللي عباره عن الراديوس اوف ذا internal inductance، فهي الار هي عباره عن الراديوس internal conductor سوري radius of the internal conductor. internal conductor تمام. والدي هي عبارة عن the point البوينت at which we want to calculate the self-inductance. تمام، النقطة اللي أنا بدي أحسب عندها السيلف اندكتنس. ممتاز جدا. وبالتالي طلع شو بدي أسوي؟ شايف هاي equation أنا كتبتها هون، هاي بدي أعملها كوبي وبدي أنزل فيها هون، أحطها هون paste، وبدل B طلع بدل B بدي أحط مكانها D، وبدل A بدي أحط مكانها R. تمام. وبدي شوي لما أنا remember something very important، but كلياتنا عارفين لن ال A زائد لن ال B هي نفسها لن ال AB صح؟ ممتاز. وبالتالي كأني عم بحكي لك ال التوتال داش هي عبارة عن ميو على 2 باي في لن ال e to the power 0.25 مضروبا في الدي، كل هذا على الار. تمام. طيب هون لو انا عملت ما يلي انه التوتال هي عبارة عن ميو على 2 باي في لن هاي دي
ال e to the power 0.25 بدنا ننزلها على الدينومينيتور، من النومينيتور للدينومينيتور، يعني من البسط للمقام بدها تنزل، بدك تعكس إشارة القوة، صح؟ بصير minus 2.5 مضروبا في الار. لما تيجي تمسك الكالكوليتر، تمام؟ تيجي تمسك الكالكوليتر وتيجي تحكي e to the power minus 0.25 راح يطلع عندك رقم اللي عبارة عن 0.7788 وتساوي ميو على 2 باي لن دي سموه على ار داش، وار داش سموه fictitious radius اللي عبارة عن e to the power minus 0.25 r، وهذا اللي عبارة عن 0.7788 من الار. يعني كأنك عم تحكي بدل ما توجد للسلف اندكتنس من السنتر لنقطة خارجية، كأنك ضمنا عم تعمل هي نفسها كأنك عم توجد الاندكتنس من نقطة عند تقريبا 70% من قيمة الراديوس لهي النقطة الخارجية. فهي يسموها fictitious radius. fictitious radius تمام. وحكى لك هي عبارة عن 0.7788 من الار، تمام. ف in this way you can find the total inductance. إذا L total per unit length, remember in Henry per meter، تمام، هي عبارة عن ميو على 2 باي في لن d over r dash. but في another condition if ميو r كانت عندي 1، وبالتالي كأني عم بحكي لك ميو اللي هي ميو r في ميو 0 بدها تصفي كم؟ ميو 0. ممتاز. طب شو معنى هذا الحكي؟ معنى هذا الحكي على انه ميو صفت عندي 4 باي across 10 to power minus 7. لو عوضت هاي هون، لو جيت حكيت اذا التوتال هي عبارة عن 4 باي ضرب 10 to the power minus 7 على 2 باي في لن d over r dash. هاي لما تعمل شوية simplification لها، بدل 4 باي 2 باي بضل عندي هون كم؟ 2. إذا راح صفي عندك التوتال هي عبارة عن 2 across 10 to power 10 to the power minus 7 لن d over r dash. And this is how can we prove the total self-inductance, as has been simplified here. تمام. ممكن طبعا ترجع للاناليسيز الرئيسي اللي انا عملناه هون اللي عباره عن بهذا الشكل، ربع بلس لن البي على اي. تمام. ولكن further analysis has been done. يعني تقريبا كتاب Elements of Electromagnetics موقف هون at this point. تمام. ولكن we have further simplified هاي الاناليسيز حتى اذكرك انه طبعا same analysis have been performed لما حكينا عن الكاركترستكس للترانسميشن لاينز، لما اشتقينا عن الاندكتنس الانترنال واكسترنال اندكتنس للترانسميشن لاين بكورس الباور سيستم اناليسيس 1. تمام. فهذا الاناليسيس كله in details have been performed there، ولكن هون عم بطلع لها from electromagnetic perspective not from power system perspective. ولكن هي طبعا اكيد تلزمني لما اعمل اناليسيس للترانسميشن لاين. فيعني تقريبا this is how do we derive the total inductance for a coaxial cable. for a coaxial cable. اتمنى تكون سيشن مفيده للجميع، وانا I do recommend انه يعني before you watch هاي الليكتشر انك ترجع على previous 2 lectures اللي فرجيتك اياهم، بحيث انه we have derived in step by step manner الانترنال والاكسترنال inductance very detailed analysis، بحيث انه you refresh your mind. تمام. before you watch هاي الليكتشر اللي هي total inductance. اتمنى تكون سيشن مفيده للجميع ويعطيكم العافيه.